يكفي هذا يا سلمى، لقد نظفت كل شيء. حسنا يا أمي، سوف أحضر المكنسة الكهربائية لأنظف السجادة. شكرا لك يا سلمى. أهلا يا أمي، كيف حال؟ فلتضع يدك على فيك يا عمر، وعليك أن تقول الحمد لله بعد العطاس. الحمد لله. يرحمك الله يا عمر. هل عطست يا عمر؟ وكيف عرفت يا أبي؟ هل كان صوتي عاليا لهذا الحد؟ لا يا عمر، لقد توقعت هذا عندما سمعت أمك تشمته. وما معنى تشمتني يا أبي؟ التشميت هو الرد على العاطس بعد أن يحمد الله، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا عطس أحدكم فحمد الله تعالى فشمتوه، فإن لم يحمد الله فلا تشمتوه. وقد نحمد الله قائلين: الحمد لله رب العالمين، كما علمنا الرسول صلى الله عليه وسلم. لقد سمعت إحدى جاراتنا بعد أن عطست تقول: الحمد لله على كل حال. ويجوز هذا القول أيضا. وماذا علي أن أفعل بعد تشميته لي؟ إذا قال لك يرحمك الله فقل: يغفر الله لنا ولك، أو قل: يهديكم الله ويصلح بالكم، هكذا تعلمنا من رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. ماذا تفعلين يا ساس؟ الحمد لله. يرحمك الله يا مهند. أحسنت يا سلمى، يهديكم الله ويصلح بالكم.